مرحبا وكيف الحال؟ اليوم بدنا نحكي عن الجلايسيميك اندكس والجلايسيميك لود. كل اليوم بالعيادة عم نتناقش فيها واحنا والكادر، فخليني اشرح لكم اياها بالتفصيل. هلا في اشي اسمه عندي جلايسيميك اندكس، ومرضى السكري دائما حسب الكوميونتي الطبي انه لازم نحطهم على لو جلايسيميك اندكس منخفض. طيب طبعا للاسف بيحكوا هذا حكي تجاري، لكن هل بيطبقوه مع مريض السكري؟ طبعا لا، لانه جلايسيميك اندكس يعني كل قائمة الخبز والرز حرام شرعا انه ياكلها مريض السكري، تأذيه، بتقصر عمره، بتخليه يمرض امراض ما إلها اول ولا اخر. الجلايسيميك اندكس هي عبارة عن مساحة هندسية، مساحة هندسية. هلا بنشرح شو المقصود فيها. الأكثر فهما لموضوع السكري ما بتعامل مع الجلايسيميك اندكس، ما بيتعامل مع المؤشر الجلايسيمي، بتعامل مع إشي الجلايسيمي، بتعامل مع إشي اسمه الحمل الجلايسيمي، الجلايسيمي. طبعا هذا كنت موجود عندنا في الكتاب وشرحه بتفاصيل التفاصيل، وأنا عمالي باخذكم معلومات من الموجودة في الكتاب اللي هو الموجود حاليا، صار في مكتب الجرير. اكتبوا أحمد سمارة أو الكيتو تلاقوا الكتاب. الحمل الجلايسيمي بكون عندنا، هو بنسميه جي ال، جلايسيميك لود، بيعتمد على كمية السكر اللي أنت عم تستهلكها كشخص عم تستهلك نشويات. طبعا أكيد في هذا له عالي الجلايسيميك اندكس عالي أو منخفض، متوسط عالي. مريض السكري لازم ما ياخذ من المتوسط والعالي، لازم ما ياخذ من المتوسط والعالي عشان يحمي نفسه ويحمي شرايينه ويحمي كل شيء في جسمه. خلينا نحكي عن المؤشر الجلايسيمي أول، الجلايسيميك اندكس. بإني أرسم لكم الرسمة هاي. خلينا نرجع هندسة. بالمؤشر الجلايسيمي اجى واحد عمل ايش؟ قال لك انا بدي اقيس السكر بالدم لمده 4 ساعات، ساعه، ساعتين، 3، 4، فهذا هون التايم، هذا هو الزمن. وقال لك بدي اجيب مريض صايم فعنده السكر تبعه طبيعي، ومش مريض واحد، جابوا مجموعه من المرضى واخذوا المعدل تبع هدول المرضى. واجا قال لك بدنا نعطيه انجكشن، بدنا نطعميه جلوكوز. الجلوكوز قيمته 50 جرام من الجلوكوز. الجلوكوز اللي هو اللي بيعطوه في المحاليل. الخبز هو عبارة عن جلوكوز صافي تقريبا، الطحين الأبيض الجلوكوز فيه أعلى، فأعطوه 50 جرام عشان أسهل لكم طحين، 50 جرام طحين جلوكوز سكر الدم. وراحوا رسموا رسمة لكيف بيرتفع السكر بعدين بنزل. هلا بالجلايسيميك اندكس شو قالوا؟ لما بدي انا احسب الجلايسيميك اندكس راح قال لك انا بدي احسب المساحه الهندسيه تحت المنحنى من عند ساعة التناول، من عند الساعة 0 لعند الساعة 4. وحكى إنه هذه طبعا كيف حسبها؟ صار يقيس السكر كل 10 دقائق، كل ربع ساعة، حسب المدة اللي اقترحها العالم في ذاك الوقت. ورسم الرسمة هذه، بناء عليها عرف المساحة تبعت المحتوى. يعني لو بدنا نرسمها هندسيا، يعني خليكم مهندسين، بتقسمها لمستطيلات صغيرة. طيب هاي المستطيلات طول في عرض، طول في عرض، طول في عرض. لو قسمناهم كلهم بيطلع لنا مجموع المساحات تبعت هذه المساحة، اسمها الجلايسيميك اندكس. هلا لما نيجي نحكي عن الخبز، خلينا نشوف من الكتاب عندنا. فرضا الخبز 78، الخبز الابيض ال 30 جرام منه 30 جرام 70، الجلايسيميك اندكس له 70 الخبز. هذا لسه بوصل تقريبا لعند 78 الخبز، هذا الخبز. وطبعا الجلايسيميك اندكس العالي فوق ال70، فالخبز عندنا يعتبر عالي جدا. فاذا تم وصف لك خبز بشتى اشكاله وانت مريض سكري، فاللي اعطاك الخبز عم بيعطيك شو انت بدك تاكل، مش شو لازم تاكل. اذا رحنا على الخبز الاسمر، الخبز الاسمر 74، زيه زي الخبز الابيض اقل شوي بسبب الالياف. فهو برضه لا يصلح لمريض السكري، هذا حرام ياخذ مريض السكري. ايذاء النفس جريمه، انك تاذي نفسك بانك تاكل خبز جريمه. اذا رحنا على رقائق الذره، الكورن فليكس 79. طيب ايش كمان في؟ الحمص واحنا بنسمحه بالكيتو، الحمص المؤشر الجلايسيمي له 36. هذا الحمص، انا عم بجيب معلومات من الكتاب بفرغها عندكم. طيب ايش في اشياء؟ طبعا وين موجود الحمص؟ الحمص موجود في منطقة المنخفض. اللحم طبعا قديش اللحم 0، ما في جلوكوز،
فرفعه للسكر قليل جدا لكنه بيرفع السكر. طيب هلا نيجي نحكي عن الإشي الثاني، العلم الجديد. هذا العلم للناس اللي بتفهم بالسكري وحميات الكيتو. أنا بتعامل مع المريض بقديش رح ياخذ سكر. يعني ما بكفيني إنه المنتج قليل الجلايسيميك اندكس، ما هو لو أخذ منه كتير هذا المنتج برضه برفع له السكر. يعني أجيب الحمص اللي 36 وأعطيه فلنفترض أعطيه أنا 200 جرام من الحمص، رح يرتفع عنده السكر كأنه أخذ فرضا خبز أو نص رغيف، وحيأذي نفسه لأنه أنا عمالي بتطلع بس على المؤشر الجلايسيمي. فإذا قال لك، إذا حكى لك إنه والله خذ الإشي المؤشر الجلايسيمي له قليل، قديش آخذ منه؟ هون بيجي موضوع الجلايسيميك لود، الحمل الجلايسيمي. الحمل الجلايسيمي، إيش هو الحمل الجلايسيمي؟ الحمل الجلايسيمي هو عبارة إنه إحنا ناخذ الجلايسيميك لود يساوي هو الحمل المؤشر الجلايسيمي مقسوم على 100 مضروب في الكمية اللي راح تستهلكها. ففرضا نيجي ناخذ اكزامبل موجود عندي في الكتاب، البطيخ هي زي ما انتم بتعرفوا انا بعتبرها نبتة كيتونية، منتج كيتوني. فالبطيخ المؤشر الجلايسيمي له مرتفع جدا، اعلى من 70 واعلى من الخبز. المؤشر الجلايسيمي البطيخ 78 اعتقد، 78 المؤشر الجلايسيمي البطيخ وين حاطه انا؟ 78 المؤشر الجلايسيمي 78. لكن الحمل الجلايسيمي للبطيخ 7.5، فبقسم على 100 في 7.5. يعني كمية السكر الموجودة في البطيخ معظمه مي، كميته قليلة، فبصفي عندي الجلايسيميك لود 6.5. بس نطلع المعادلة، الجلايسيميك لود إذا كان أقل من 10 فهو قليل منخفض. معناته أنا إذا طعميت المريض 100 جرام من البطيخ، ال 100 جرام فيهم 7.5 جرام سكر مضروبة في هذه على 100 مضروبة في الجلايسيميك، كمية السكر في 100 جرام بيطلع عندي الجلايسيميك لود منخفض. معناته أنا بقدر أطعمي مريض السكر 100 جرام من البطيخ. هذا إذا كان المريض السكر صار مستقر وضعه، مش السكر عنده 200 والله خلص بدي. اللي عنده السكر عالي لا يصح إنه يأخذ فواكه. الفواكه مش لمريض السكر عالي. ننظم السكر أول، وهيك بنسوي بالعيادة، بعدين بنبلش ندخل حسب قدرة التحمل على السكر. فرضا نيجي نحكي الخبز لو بدك تاخذ انت رغيف تقريبا في 30 جرام سكر اللي هو ال 100 جرام، ففي 30 مضروب في ال 70 عشان نسهل الحسابات على 100. اوكي طبعا هو اعلى من هيك، يساوي خليها 80. 8 في 3 240 اوكي على 100 بيطلع 24. الجلايسيميك لود العالي فوق ال 20. رغيف الخبز اعلى بكثير من ال 20 الموجوده في الجلايسيميك لود، وهذا عم نحكي عن الرغيف. نص رغيف برضه حتضلها في منطقه المتوسط، فلا يصلح غير ناهيك انه اساسا رفع السكر في رغيف الخبز اعلى من سكر المائده. يعني السكر اللي بتحلي فيه شايك بيرفع السكر في دمك اقل من الخبز. فهذا الفرق بين المؤشر الجلايسيمي والحمل الجلايسيمي. ونشوفكم ان شاء الله على خير. على فكره الكتاب هلا موجود عندنا بالعياده، طبعا بتاخذوه موقع، موجود بدار اليازوري، موجود في كل انحاء العالم عبر الموقع اليازوري. وامبارح اكتشفت انه موجود حاليا في مكتبه جرير، فبتقدروا تطلبوه من كل الخليج العربي من خلال مكتبه جرير، بوصلك لباب بيتك. اوكي، ونشوفكم على خير وبامان الله. اكيد لا تنسوا تشتركوا بالقناه، تنشر المحتوى لانه زكاه العلم نشره، واكيد تعملوا لايك وسبسكرايب عشان تساعدونا في الانتشار، نساعدكم ونساعد غيركم كمان. تقدروا تتابعوني على كل وسائل التواصل الاجتماعي، تيك توك، انستغرام، واتس، ايش كمان في كمان سناب شات، بالاضافه لعالمنا الرائع في الفيسبوك عالم سمارس كيتو اند فاستنج بلانت، بالاضافه لصفحتنا على الفيسبوك، اكيد اليوتيوب. بنشوفكم على خير وبامان الله. في كل صفحة حكاية، في كل سطر معنى، في كل فصل في هذا الكتاب أعوام من التعلم وتلخيص لخبرتي مع آلاف المرضى والأصدقاء. مع نهاية كل فقرة
وبداية كل عنوان سعادة في إنجاز هذا العمل المتقن ليلخص رحلتي بالكيتو. هذا الكتاب الأول والوحيد والفريد من نوعه، المفصل والمتخصص بحمية أنقذت الملايين. هذا الكتاب هو خارطة الطريق في تطبيقك الدقيق لحمية الكيتو لتتفادى أخطاء الآخرين. تحت عباءة غلاف هذا الكتاب حياتي وقصة نجاحي، أضعها بين يديك لتكون الأقرب لقلبك. هذا الكتاب هو قصة نجاحك لحياة أفضل، لصحة أفضل. بقلم أحمد سمارة.